في هذه الظروف لازم centre au moins Illizi déjà راها quelques centaines de kilomètres على تمنراست، mais il faut un centre في تمنراست. تمنراست باش يعطي التيمياوين، تيمزواطين، تيمياوين، يعطي لازم هادو يوصل كل شبر من التراب الوطني. صح ما فيش اصابات كبيرة في الجنوب، ولكن الوقاية خير من العلاج. يعني ما يحسوش بروحهم معزولين بالنسبة لباقي الوطن. اذا كان اقتضت الظروف خبرونا، خبروا السيد وزير الصحة والسي وزير المنتدب للصناعة الصيدلانيه، احنا قادرين نجهزوا طائرات صغار، prendre des Fokker و il fait la navette، يحط في إليزي، يحط في تمنراست، من بعد يمشي يحط في تيمياوين، تينزواطين، ويواصل معها حتى لتندوف، أدرار، الى اخره. نوصيكم برك، يعني الظروف هذه تقتضي باش نستعمل كل الوسائل اللي موجودة عند الدولة بما فيها الطائرات. ربما طائره من نوع صغيرة يعني تمشي ولو حامله قنطار ولا زوج قناطر ما يهمش. الصحة تاع المواطن تقتضي باش الطائرة تمشي وتدير. اذا سيد الوزير، سي احمد، faut pas hésiter. Chaque fois que vous avez un colis d'urgence à envoyer مانيش عارف dans toutes les localités de l'extrême sud ولا du sud ولا les cités les wilayas enclavées، جلفة، الأغواط، البيض، هادو pas de problème، نبعثو par avion. Faut pas utiliser parce que la route ça prend du temps, il y a les accidents, il y a le. Mais c'est rapide. من تمنراست par avion c'est 2 heures, pas plus.